بعد ما شلت 240 قلت لحالي مرتاح لما بحط 5 كيلو زياده. ما كذبنا خبر، حطيت 245 بس اي كراكت ماي باك. وصراحه كانت كتير متوجعه لانه هي ثالث مره بتصير بنفس المحل، فكونها صايره معي قبل فصرت بعرف اعمل شو لازم اعمل دغري. فبلشت اعمل شويه لانجز، سكواد، ار دي الز، حتى نعمل شويه موفمنت او بلاد لللور باك. فبعد ما اتاكدت انه هي منها اصابه قلت خليني نزيد شويه ويتس وشوف شو الوضع. وطبعا مثل ما عم تلاحظوا عطي الفورم اهميه كتير قويه والبريسنج الساهم. طبعا كنت عم اتاكد انه عضلات الكل كلها مشدوده كرمال نقلل اللود عن اللور باك وعن خلينا نقول الانجل. بعد ما حسيت كل شيء تمام بس في شويه نكزه ووجع صغير قلت خليني نزيد كمان بليت ولشوف كمان اذا حقدر اعملها او لا. وطبعا مثل ما قلنا ركزنا على الفورم كتير منيح والبريسنج كمان. ومن حسن حظنا كانت هي اخر سيشن قبل الديلود ويك، وطبعا نقدر نستنتج انه كان الفتيق كتير عالي. صارت معنا هذه الكراك باللور باك، وان شاء الله بنشوفكم بالابديت الجديد وبنشوفكم بالارقام الكبيره. بيس.